Number C, the student repeated experiment 1 at higher temperature. Use collision theory to explain why the rate of reaction would increase. نفس اللي بقوله في الكونسنتريشن بقوله في التمبريتشر، بس الفرق في التمبريتشر ان بزود ان البارتكلز جين انرجي. ما اقدرش اقول particles gain energy الا في temperature بس. فهنا في temperature اقول particles gain energy، يبقى collision increases rate of reaction increases. فيبقى الاصل بالنسبه لنا بالنسبه للتمبريتشر بنزود معاها ان البارتكلز gain energy، ف moving faster collision increases rate of reaction being faster. Question number 4. Electroplating steel objects with silver involved a 3-step process. في step 1 عمل coating للكبر is applied to the object. Step 2 عمل coating of nickel is applied to the object. Step 3 coating of silver is applied to the object. وجاب الدياجرام عندي اهو، ده electroplating. The chemical process takes place on the surface of the object. بعمل هنا الريدكشن بتاع الكبر. بيقول explain whether this process oxidation or reduction. طبعا بمناسبه الاكسجين والريدكشن شكل بسيط جدا افصل بيه ان انا لو بتلخبط ما بينهم. لو في لو بتكلم على ميتال لو حولته من اتم لاين طبعا هيبقى بوزيتيف اين، يبقى كده اوكسيديشن. ولو حولته من بوزيتيف اين لاتم يبقى كده ريدكشن. ازاي؟ يعني مثلا اتم لاين السي يو اتحولت لسي يو تو بوزيتيف كده اوكسيديشن، لكن لو كان سي يو تو بوزيتيف وبقت بعد كده سي يو يبقى كده ريدكشن. فبسال ايه اللي حصل هنا، اوكسيجين ولا ريدكشن؟ اقول له ريدكشن. ليه؟ جيننج اوف الكترونز. طيب بعد كده بيقول explain why the concentration of copper ions in the electrolyte remain constant throughout step 1. الكونسنتريشن في step 1 اللي هو كان بيعمل فيها ايه؟ coating of copper is applied to the object. ليه في الوقت ده؟ عشان بيحصل ايه؟ replace الكبر بالنيكل. يعني ببدل الكبر بنيكل دلوقتي، هو عمل coating للكبر is applied to the object. بعد كده عمل له coating of nickel. يبقى بمعنى اصح الجزء اللي ناقص من الكبر اتعوض بمين؟ بالنيكل، لانه عمل له coating with nickel. طيب في بعد كده في نمبر بي بيقول give two changes which would be needed in order to coat nickel in step 2. طبعا هنا انا في حاجه عايز اقولها بالنسبه اللي فاتت دي. هو ايه اللي حصل في الثلاثه ستيب؟ هنا coating copper with a coating copper is applied to the object. بعد كده coating nickel is applied to the object. بعد كده coating silver is applied to the object. ففي أول واحدة حصل formation لمين؟ لكبر 2 ion. بعد كده حصل replace للكبر بنيكل. فلما بسأل هنا بيقول explain why concentration of copper ion in the electrolyte remain constant. فحصل هنا formation لمين؟ لكبر 2 ions. يعني بمعنى أصح rate of formation equal rate of decomposition اللي اتكون قد يعني السي بوزيتيف 2 قد السي اللي اتكون منها قد اللي راح منها. الفورمت قد الريموفد، فما حصلش decreased. السؤال اللي بعده لما بيقول give two changes which would be needed in order to coat nickel في step 2، في الوقت ده بقول له ايه؟ حصل replace الكبر with nickel، دي حاجه، والحاجه الثانيه حصل replace الالكترولايت بنيكل 2 سلفيت. لان طبعا انا في حاجه في الالكتروبليتنج بعملها لما استخدم الانود والكاثود، لازم الالكترولايت يكون احد السولتس الاكويس بتاعت الانود. يعني مثلا مستخدم كبر يبقى في كبر سلفيت، نيكل في نيكل سلفيت، يبقى لازم يكون احد السولتس بتاعته. فيبقى كده غيرت الالكترولايت وحصل ريبليس للانود نفسه، يبقى انا غيرت الانود وغيرت معاه مين؟ الالكترولايت. طيب بعد كده copper, nickel and silver are transition elements. Typical physical properties of transition elements are high density and a high melting point. Give 3 different properties of transition metals which are not typical of other metals. يبقى انا ما اجيش هنا اقول بقى على حاجات شكل الميتالز العادي. هو عاوز حاجه تفرق الميتال اللي هو مثلا زي جروب 1 عن الترانزيشنز. يبقى انا اتكلم على ايه؟ الترانزيشن بينتسب ايه كفيزيكال؟
وكيميكال، انا عاوز اعرف الفرق ما بينهم. هو دلوقتي بسال بس على الفيزيكال، لكن بصفه عامه لما اجي افرق ما بين الفيزيكال والكيميكال، ما بين الترانزيشن ميتالز والميتالز العاديه، بلاحظ ان في الميتالز العاديه عندها جروب زي جروب 1، لو ميلتنج لو بويلنج لو دانستي اند سوفت، لكن بيكون هنا في الترانزيشن عندهم هاي ميلتنج وهاي بويلنج وهاي دانستي وهارد، ده في الفيزيكال. لما يجي بقى بالنسبه للكيميكال، بلاحظ حاجه، ان الكيميكال عندي في جروب 1 عندهم الفالنسي بوزيتيف 1، الترانزيشن عندهم مور ذان 1 فالنسي، الترانزيشن colored، لكن جروب 1 بيكون وايت سوليدز ككومباوندز، الترانزيشن يوزد از كاتاليست، لكن دول doesn't use as a catalyst لما جروب 1. فدي تعتبر الحاجات اللي بتكلم فيها. فهنا بيقول gives three different properties of transition metals which are not typical of other metals. طبعا هو هنا بيتكلم على physical ولا chemical؟ هو كان بيتكلم على typical physical properties of transition are high density و high melting point. gives three different properties of transition metals which are not typical. طيب هنا ما حددش، يبقى انا دلوقتي هتكلم بقى بحاجات غير اللي قالها، فاقول هنا مثلا ان هم used as a catalyst، عندهم variable oxygen state و colored compound، لانه قال لي الفيزيكال وانا بقول انا دلوقتي الكيميكال. تعالوا بعد كده للسلفر، وازاي بنجيب منه سلفوريك اسيد. فعندنا starting material، وبعد كده تحول لسلفر دايوكسيد، سلفر ترايوكسيد، اولين، وسلفوريك اسيد. فبقول سلفر is a common starting material، هنا ده السلفر. واتكلمنا بعد كده على الكونتاكت بروسيس. name the source of sulfur، بجيب السلفر منين؟ طبعا السلفر نفسه بيجي منين؟ من fossil fuels. طيب describe step 2 giving reaction condition and chemical equation reference to the rate and yield not required is not required، مش محتاجه. طب ايه الكونديشنز اللي كانت في الكونتاكت بروسيس؟ لازم اكون عارف الفرق ما بين هابر بروسيس وكونتاكت بروسيس كاملين، احفظهم. في هابر بروسيس كان عندي فيها ايه؟ في الهابر بروسيس اللي هي N2 plus 3H2 gives 2NH3. وكان بيسالني دايما بتجيب النيتروجين منين؟ اقول له fraction distillation of liquid air، والهيدروجين منين؟ cracking of alkane. وكان الكونديشنز ان هنا temperature 450 والبريشر 200 atmospheric pressure وكاتاليست اير. دي الهابر بروسس. في بقى الكونتاكت بروسس. اجي بالنسبه للايكويشن بتاعتي 2SO2 plus O2 gives 2SO3. وطبعا الاثنين رياكشنز سواء دي او دي reversible reactions واكزوثيرميك ايكويشنز هما الاثنين. يجي يقول لي منين بنجيب السلفر دايوكسيد؟ burning sulfur on air او burning fossil fuels contain sulfur. الكونديشنز برضه 450 زي الثانيه. هنا كان 200 atmospheric pressure، هنا 2 atmospheric pressure. هنا كان ايرون، هنا فاناديوم بنتوكسيد V2O5. ده الكاتاليست. هو حاليا بيسال في السؤال على ده، فاكتب له الايكويشن واكتب له معاها الكونديشنز. بعد كده step 3 بيقول لي involves adding sulfur trioxide to consist of sulfuric acid to form olein. Complete the chemical equations. ال H2SO4 مع SO3 اللي هو ده السلفوريك اسيد، لما يضيفه مع SO3 هيطلع عندي الاولين. الاولين اللي هو ايه الفورمولا بتاعته؟ H2S2O7. ولو جيت اكمل الايكويشن دي، ال H2S2O7 بعد كده لما اضيف عليها ووتر هتطلع لي 2 من السلفوريك اسيد. وليه اصلا بنعمل كده؟ ما بنضيفش اصلا ووتر على السلفور ترايوكسيد مره واحده. ليه؟ عشان الرياكشن ده بيكون اكسبلوسيف لو ضاف السلفور ترايوكسيد عليه ووتر. فيبقى عشان to be more safety بنضيف على السلفور ترايوكسيد sulfuric acid to form olein, then adding water to olein to be more safety. بعد كده في نمبر دي dilute sulfuric acid is a typical acid. As soon add excess dilute sulfuric acid to a sample of solid copper 2 carbonate in a test tube. Gives 3 observations the student would make. الاوبزرفيشنز طبعا هو بيضيف اسيد على اي حاجه كربونات، يعني هطلع كربون دايوكسيد.
فالاوبزرفيشن اللي انا اشوفها بعيني اقدر اقول بابلز او فيزنج او ايفرفيزنس دي واحده، دي واحده بس، بابلز او فيزنج او ايفرفيزنس دي درجه واحده. طب بعد كده هو لما ضاف دلوقتي هنا كان عندي الكابر، انا قلت لكم الوان الكابر قبل كده وقلت تحفظوها. قلت الكابر نفسه بينك او براون، كابر اوكسايد بلاك، كابر كربونات جرين، بعد كده all sorts of copper blue. فهنا كان جايب كابر كربونات، يعني اللون عندي كان هنا يعتبر بلو. فاول ما يفاعل معاه سلفوريك اسيد، احنا سوري هنا كابر كربونات جرين الاول، وبعد كده هيفاعل معاه السلفوريك اسيد، هيطلع هنا في الوقت ده بقى كابر سلفيت، بقى لونه بلو. يبقى اللي انا شفته دلوقتي ايه اللي حصل؟ effervescence او بابلز او فيزنج، اي واحده من دول. الحاجه الثانيه الاحظ ان الكالر تشينج from green to blue. غير كده انا عايز اقول بقى ان ده حصل dissolving او disappear، دي برضه مفيش مشكله. يبقى انا عندي الكالر كان جرين بقى بلو، وحصل disappear يعني عندي هنا الكابر كربونات لانه هيحصل dissolve. والحاجه الثالثه فيزنج او بابلز او effervescence. بعد كده give the names of all products formed. البرودكت اللي هيطلع عندي مين؟ طبعا هنا ده كربونات يعني طلع كربون دايوكسيد، والكبر كبر سلفيت، واي كربونات بيطلع كربون دايوكسيد ووتر. يبقى انا طلع عندي ثلاث حاجات، كربون دايوكسيد ووتر وكبر سلفيت. بعد كده concentrated sulfuric acid has different properties of dilute sulfuric acid. بمناسبه الكونسنتريتد والدايلوت سلفوريك اسيد، الكونسنتريتد هو اللي بقدر استخدمه دراينج ايجنت. يعني عشان اعمل دراينج للجازز، كل الجاز بعمل لها دراينج كونسنتريتد سلفوريك اسيد اكسبت الامونيا. الامونيا دراينج بتاعه بيكون بلايم اللي هو كالسيوم اوكسايد. طب ليه ما عملوش مع السلفوريك اسيد؟ لانه رياكت تو سلفوريك اسيد. طب فالكونسنتريت بس اللي بستخدمه فور دراينج ايجنت. طب جايب concentrated ودايلوتد. هنا when concentrated sulfuric acid is added to glucose, steam is given off and the black solid is formed. Name the black solid. البلاك solid اللي هو مين؟ ما عنديش غيره كربون. طيب what type of reaction has occurred؟ هو بيقول steam is given out يعني عشان يخرج ووتر، يعني بقى استخدم كدراينج ايجنت. يبقى الفكره كلها اسم الرياكشن ايه؟ dehydration. ودي في الاورجانيك احنا اتكلمنا عليها. قلت عندي الالكين لما اضيف عليه ووتر يبقى الكحول وكده اسمه هايدريشن، ولما اشيل منه الووتر يبقى اسمها ديهايدريشن. طيب السؤال اللي بعد ده number 6. Pure petroleum is a source of many important chemicals named to industrial process which must take place to produce alkene from petroleum. هو قال هنا بتروليوم. فلما يتكلم على بتروليوم اول حاجه اعملها البتروليوم عشان اطلع منه اي برودكت يبقى لازم استخدم فراكشنال ديستيليشن. دي اول حاجه هعملها. بعد كده اول ما اعمل فراكشنال ديستيليشن للبتروليوم هيطلع كده الكين. اخد الالكين اعمل له كراكنج يتحول بعد كده للالكين. يبقى التو بروسس اللي انا هحتاجهم فراكشن ديستيليشن، والحاجه الثانيه البروسس الثانيه كراكنج. طيب بعد كده جايب ايثين and propene can both be converted into polymers. What type of polymerization؟ طبعا هنا ايثين عشان يبقى بولي ايثين وبروبين عشان يبقى بولي بروبين يبقى كده اديشن. والفرق ما بين الاديشن والكوندنسيشن بوليمرايزيشن ان الاديشن بيكون similar monomers combined together. يعني ايثين مع ايثين مع ايثين طلع بولي ايثين، او بروبين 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 بقى بولي بروبين. ده كده اسمه ايه؟ اديشن بوليمرايزيشن. similar monomers يطلع one product. لكن الكوندنسيشن بيكون different monomers combined together زي مثلا البولي استر والبولي امايد اللي كنا بنتكلم عليهم في التريلين والنايلون والبروتين. الحاجات دي كلها تعتبر كوندنسيشن بوليمرايزيشن. بيكون
two monomers او different monomers combined together وبيطلع فيها two product، يعني هيطلع الكومباوند البوليمر ومعاه condensation لوتر كمان. فهنا التايب A addition. طيب what is the empirical formula of a polymer formed of ethene؟ الايثين عايز منه الامبيريكال فورمولا. عشان اجيب الامبيريكال فورمولا اجي اكتب المولكيولر بتاع ده الاول. هو عباره عن ايه؟ CH2 يعني بما انها C2H4 لما اجي اعمل لها سمبليفاي يعني ديفايد باي 2 يبقى CH2، او بشكل تاني ان هي CH2 وCH2 زي بعض بالظبط، خلاص اكنسل واحده واخد الثانيه كده عملت سمبليفاي يبقى الامبيريكال فورمولا هنا CH2. بعد كده بروبين has a structure formula CH2 double bond CH3. Draw two repeat units of polymer made of propene. في رسمة الالكين أو المونيمرز لازم في حاجة أخلي بالي منها. شكل المونيمر لازم يكون سي دبل بوند سي كده. طيب إذا كان إيثين هعمل 4H. طب وإذا كان بروبين أخلي واحدة منهم CH3. وإذا كان بيوتين أخلي الاثنين CH3، هنا CH3 وهنا CH3. طب هو هنا ده البروبين، عايز أجيب منه البوليبروبين، عايز تو ريبيتد يونتس. يعني أرسم ده مرتين. اول حاجه بعملها ان انا اشيل البوند الدبل واخليها سنجل وارسم ده زي ما هو بالظبط اهو. هنا CH3 اهي، وهنا H وهنا H وهنا H. طيب وبعد كده اعمل ريبيتد يونت ازاي؟ ان انا اعيده مرتين، يعني مره كمان يبقى بنفس الترتيب CH3 H هنا H وهنا H. يبقى كده رسمت تو ريبيتد يونتس من البوليمر. وتكير ان لازم يكون هنا سنجل بوندز، واجي بعد كده احط بوند هنا وبوند هنا، معناه انه بوليمر يعني هيقدر يرتبط باي حاجه بعد كده. والبوليمر بيكون الكين والمونيمر الكين. يعني بصوا كده ده دلوقتي بوليمر بيكون الكين والمونيمر بيكون الكين. ولما اجي افرق بين اعمل ديفرنشيت ما بين الالكين والالكين او المونيمر والبوليمر بستخدم مع الاثنين برومين ووتر. لما اضيف على الاثنين برومين ووتر ان كيس اوف الكين او مونيمر هيحصل دي كالرلس color removed. لكن case of alkane أو polymer no change. السؤال اللي بعد كده بيقول ethene will react with steam to form ethanol. Propene will react with steam to form two isomers. طبعا أنا برضو لازم أكون مفرق ما بين بعض كلمات أكون فاهمها كويس جدا. كلمة isomers يعني إيه؟ homologous series يعني إيه؟ hydrocarbon يعني إيه؟ saturated و unsaturated يعني إيه؟ هقول الديفينيشنز دي سريعا كده علشان هنستخدمها كتير واحنا بنحل. كلمة saturated يعني في single bond، و unsaturated يعني contain double bond. Isomers compound عندها same molecular formula و different structure. يعني ايه same molecular و different structure؟ يعني مثلا لما اقول بيوت 1 in وبيوت 2 in الاثنين C4H8 ده المولكيولر عندهم سيم مولكيولر هما الاثنين. ديفرنت ستراكشر، الدبل بوند هنا على اول واحد هنا على ثاني واحد، يبقى هنا الاستراكشر هي المختلفه. فهنا بيوت 1 ان وبيوت 2 ان مثلا دول ايزومرز. طيب هومولوجيس سيريس يعني ايه؟ هومولوجيس سيريس لما اقول مثلا ايثين بروبين بيوتين دول كده سيم هومولوجيس سيريس. عندهم ايه؟ كلهم الكين زي بعض، يعني عندهم سيم فانكشن جروب. كلهم عندهم جنرال فورمولا CnH2n بلس 2 هنا، يبقى سيم جنرال فورمولا. ثالث حاجه ان عندهم سيم كيميكال بروبرتيز. ازاي؟ الرياكشن مثلا بتاعت الالكين كلها تعتبر سبستيتيوشن رياكشن، الالكين اديشن يبقى عندهم سيم كيميكال بروبرتيز، يتفاعلوا كلهم بنفس الطريقه. يبقى الاصل بالنسبه لي ان انا لما اجي اسال هنا اقول يعني ايه ان عندي حاجه عندها سيم هومولوجي سيريس، يبقى عندها ثلاث حاجات: سيم فانكشن جروب وسيم
جنرال فورمولا وسيم كيميكال بروبرتيز. دي الحاجات الاصليه اللي عندي. طيب نشوف بعد كده الفرق كمان ما بين كلمه هيدروكربونز وكربوهيدراتس. hydrocarbons compound contains carbon and hydrogen only. وإن ما قلتش only هاخد درجة واحدة. يعني في الهيدروكربونز compound contain carbon وhydrogen only ولازم اقول دي. في الكربوهيدراتس compound contain carbon وhydrogen واكسجين ratio 1 to 2 to 1 لان مش اي سي و اتش و او. يعني مثلا الايثانول C2H5OH ده مش كربوهيدراتس، لكن الجلوكوز C6H12O6 كربوهيدراتس ratio 1 to 2 to 1. يبقى لما اجي للهيدروكربونز compound contain carbon and hydrogen only. في الكربوهيدراتس compound contain carbon and hydrogen and oxygen ratio 1 to 2 to 1. طب لما يجي يسالني على ساتوريتد، مين الساتوريتد اللي عندي؟ عندي الكين والكحول. طب ومين الانساتوريتد؟ الكين وكربوكسيليك اسيدز. طيب لما يسال بقى بشكل تاني يقول لي ساتوريتد هيدروكربون، اقول له الكين بس. unsaturated هيدروكربون الكين بس. يبقى لو اسالني ساتوريتد بصفه عامه الكين والكحول، unsaturated الكين واسيد اللي هو كربوكسيليك اسيدز. لكن لما يقول ساتوريتد او unsaturated هيدروكربونز يبقى اخد هنا الكين واخد هنا الكين فقط. طيب هنا كان بيسال على ايه بقى في السؤال بتاعنا؟ بيقول ايثين ورياكت ستيم تو فورم ايثانول. احنا الاول هنا البروبين هاز ستراكشر فورمولا ده CH2 CH CH3 وقلنا خلاص تو ريبيتد يونت دي رسمناها خلاص. طيب في نمبر سي بيقول ethene will react with steam to form ethanol. Propene will react with steam to form two isomers, both of which are alcohols, suggest the structure of two alcohols. هنا لما اتكلم على الايثين ده ethanol يبقى بمعنى اصح ان انا في عدد الكربونز ما اتغيرش. يعني الايثين يبقى ethanol والايثانول عملت له اوكسيديشن يبقى ايثانويك. ففي عشان اربط ما بين الالكين والالكين والالكحول والاسيدز عاوز اكون عارف الجزء ده كويس اللي هو ايه؟ لما اقول الالكين عايز احوله لالكين، والالكين عايز احوله لالكحول، والالكحول عايز احوله لالكين، وبعد كده الالكحول عايز احوله لاسيد كربوكسيليك اسيدز، وبعد كده عايز اجيب استر. دي عشان اعمل كومباينيشن ما بين الرياكشن مع بعضها. الالكين لالكين بيبقى كراكنج. الالكين عشان يرجع الكين يبقى اديشن. الالكين لالكحول ادينج ووتر وهسميها هايدريشن. الالكحول لالكين ديهايدريشن ودي بعمل ريموفنج للووتر. الالكحول عشان يتحول لاسيد اوكسيديشن، وطبعا لو رجع تاني يبقى ريدكشن. طب الالكحول with acid to form ester، دي رياكشنز مع بعضها بتتكون ازاي؟ طيب بمناسبه بقى ان هو هنا نشوف بقى الايزومرز اللي السؤال اللي كان طالبه. بيقول ايثين ورياكت with steam to form ethanol. بروبين ورياكت with steam to form، هقول له طبعا بروبانول لان الايثين ايثانول، بروبين بروبانول، بيوتين بيوتانول. طيب البروبانول عندي شكلين، في عندي ممكن يكون بروبان 1 اول وبروبان 2 اولز. لما يطلب مني 2 ايزومرز اقوم راسم كده 1 2 3 واخلي الاو اتش من اول واحده، وهنا 1 2 3 واخلي الاو اتش من ثاني واحده، واكمل الباقي اتشز. كل ده اكمله اتشز. الاسم بتاع الاثنين ايه؟ او هنا بروبين 1 اول، هنا بروبين 2 اول. دول التو ايزومرز بتاعتي وعندهم الاثنين سيم مولكيولر وديفرنت ستراكشر. بعد كده نمبر دي يقول لي ester are organic chemicals not for the characteristic smells. طبعا ethanoic acid and methanol will react to form ester. Name the catalyst needed to form an ester from ethanoic acid and methanol. بمناسبة الاستر فورميشنز المفروض ان انا اكون عارف حاجة كويس جدا، ان لما بنقول في الفورميشن بتاعت الاسيدز الاسيد بلس
alcohol gives ester plus water. ايه اللي بيحصل عندي؟ قال لي بنشيل من الاسيد OH ومن الالكحول H to form الووتر. الاسيد ده OIC والالكحول اول. لما اجي اكتب السفكس قال لي اتغير الاويك تقلبها 8 والاول تقولها ايل ونكتب هنا ايل 8. يعني ايه؟ يعني مثلا انا بقول ايثانويك هتبقى بقت ايثانويت. وبقول مثلا بروبانول هيبقى اسمه بروبايل. اجي اكتبه ايل 8 يبقى اجي اقول هنا الاستر بروبايل ايثانويت. يبقى ده اسم الاستر عندي. يبقى الاسيد اويك والالكحول اول قالب الاويك ل 8 والاول لايل، واشيل من الاسيد الاو اتش والالكحول اتش واكتب ايل 8. طب ازاي بقى اشيل الاسيد والالكحول؟ اهو مثلا لو انا كاتب كده CH3COOH بلس C3H7OH مثلا، اجي اعمل ايه؟ وطبعا على فكره برضو الرياكشن هنا بيكون ريفرسبل رياكشنز. ايه اللي يحصل عندي؟ اجي اشيل من هنا الاو اتش زي ما اتفقنا من الاسيد، واجي اشيل من هنا الاتش من الالكحول اهو كده بالشكل ده، وابدا اكتب بالاسيد الاول CH3CO، وابدا بعد كده مكان الانفصال ارتبط منه تاني OC3H7. طب بالعكس لو هو جايب الاستر وعايز اجيب الاسيد والالكحول، لو مثلا جايب كده C2H5 C دبل بوند O CH3 بلس H2O، وعايز يجيب الاستر ويقول لي بعد كده قول اسم الاستر اللي كون. اجي اعمل ايه؟ اجي ما بين السي او او كده بالمنظر ده هنا، واضيف هنا او اتش وهنا اتش، برجع لكل واحد حاجته الاصليه. يبقى الاسيد في الوقت ده بقى C2H5 COOH بلس هنا CH3OH. طب كده اسم الاسيد اللي عندي اللي يتكون ده مين؟ ما انساش وانا بعد في الاسيد في التسميه بتاعته حاجه لازم اخلي بالي منها غريبه شويه، ان هنا C2 وهنا C، ما تنساش ان هم ثلاثه كده دلوقتي. يبقى هنا اقول بروبانويك اسيد، يعني دول اثنين وواحد. هنا ده ميثانول. طب لما اجي اكتب اسم الاستر هنا قلنا ده يبقى ايل، وهنا 8 واقول ايل 8 يبقى اسمه ميثايل، وبعد كده هنا كان بروبانويك يبقى بروبانويت بالشكل ده. طيب هو جايب بقى في السؤال اللي بيسأل عليه ايه؟ بيقول لي اول حاجه name the catalyst needed to form an ester الايثانويك اسيد اند ميثانول. دايما بنستخدم concentrated sulfuric acid. فايده concentrated sulfuric acid اللي بنضيفه to absorb water و prevent reversible reaction عشان الرياكشن ما يرجعش تاني. فلما يعمل absorbing يبقى one of the product escape مش هيرجع تاني. فدايما هنا اللي بستخدمه الكاتاليست في الاستريفيكيشنز في الميكنج استر concentrated sulfuric acid. طيب عايز الاستر هنا اللي هيتكون من ايثانويك اسيد مع ميثانول اهو بنفس الطريقه اللي اتكلمنا عليها. انا هقلب الاول والاويك اهو. ازاي؟ اهو الاويك اقول 8 والاول اقول ايل واكتب ايل 8، اكتب ده الاول وبعدين ده، يبقى اقول ميثايل ايثانويت. عايز بعد كده يعمل ايه؟ draw the structure of ester formed when ethanoic acid react with methanol show all bonds. اهو لو اعرف ارسم على طول مره واحده، يعني انا قلت هنا الاسم ايه؟ ميثايل ايثانويت. لو قادر ترسم على طول الاستر اوكي، مش عارف ترسم الاستر هاته من الاسيد والالكحول. هقول الطريقتين انك لو عايز ترسمه مره واحده ازاي، وانك لو مش قادر وعايز تستنتجه تجيبه ازاي. لو عاوز ارسمه من الاسيد والالكحول هاجي كده للايثانويك اسيد اهو CH3COOH بلس الميثانول CH3OH، وبعدين اجي زي ما اتفقنا اشيل الاتش والاو اتش اهو، اجي اشيل من هنا الاتش ومن هنا الاو اتش وارسم بعد كده يبقى CH3
CO اهو، واحط من هنا بالعكس يبقى OCH3. هرسم لو عايز ارسم البونز بتاعتها، اعمل كده C معاها 3H، بعد كده مرتبطه ب C معاها دبل بوند O، وبعدين O، وبعدين C معاها 3H. اكتب كل دي اتشز بقى هنا كده بالشكل ده. ده لو انا مش قادر استنتجها على طول. طب لو انا عايز اكتب دايركت الاستر ما عنديش مشكله وبعرف اكتب على طول، اعمل ايه؟ تيجي تعد هنا الاول عدد ال 8 اللي كان موجوده مع ال 8 دي كام؟ اس يعني 2 كربون. وتيجي عند الكربون الثانيه تعملها دبل بوند او اللي هي الاستر لينكج. لو تفتكروا معايا كنا عندنا امايد لينكج سي دبل بوند او ان اتش، دي زي في النايلون والبروتين. كان عندنا استر لينكج زي الفاتس والتريلين، اهي دي استر لينكج. فاجي هنا اقوم عامل كده، وبعد كده عندي بعدها ميثايل يعني واحده سي اهو، وكمل الباقي اتشز. هتبقى نفس اللي معاك هنا بالظبط. طيب give the name of polyester. polyester يبقى تريلين. طب بولي امايد نايلين او بروتين. طب تفرق في ايه؟ لو بسأل بحاجه ناتشرال ولا ارتفيشال؟ يعني انا لو عندي الناتشرال لما اجي اتكلم بالبولي استر، في عندي الناتشرال وفي عندي ارتفيشال. الناتشرال بتاعي كان فاتس، والارتفيشال تريلين. طب بالبولي امايد عندي ناتشرال بروتين والارتفيشال نايلون. ده بالنسبه للسؤال ده. طيب بكده بيكون الامتحان خلص.